يختلف مفهوم الجمال من شخص لآخر، فالكثيرون منا يفضلون الجمال الداخلي عن الخارجي، لكن الجمال الخارجي مهم أيضا، فهو يعكس على المتلقين كيفية التعامل مع وجه يجلب الطمأنينة والراحة في التعامل، فهو يتحكم بالعالم كالسحر. لكننا سنتحدث في هذا الفيديو عن أشخاص تحولوا لوحوش ودمرت حياتهم بسبب عمليات التجميل، وكانت النتائج مخيفة. إريك سبريج. إريك هو صاحب لقب السحلية، فلم يلقب بهذا اللقب من فراغ، فمنذ 20 عاما اتخذ قراره بتحويل نفسه إلى سحلية ذات اللون الأخضر، فقد قام بوشم جسده بالكامل، حيث استغرق في ذلك أكثر من 700 ساعة. كذلك تم برد أسنانه ليصبح شكلها مدببا كأسنان الزواحف. خضع إيريك لعمليات جراحية لشق لسانه، وأخرى لوضع زرعات تحت الجلد في منطقة الحاجبين، ويبدو أن إيريك قد استفاد من إجرائه لتلك العمليات المختلفة، إذ أنه يشارك في عروض الغرائب والمناسبات العامة. دينيس أفينير. يعرف دينيس بلقب القط البشري، ولقد حصل على هذا اللقب بسبب مظهره الشبيه في القطط، الذي حصل عليه بعد خضوعه لعدة عمليات تجميلية. ولكن لم يكن دينيس سعيدا في حياته، وهذا دليل على أن عمليات التجميل الغريبة في كثير من الأحيان لا تجعل صاحبها أكثر سعادة. فبعد أن أصبح مظهره شبيها بقطة أنثى، بالإضافة إلى وضع وشوم وتركيب حلقات معدنية وذيل ميكانيكي وترك أظافره تنمو حتى يكتمل مظهره، قام دينيس بالانتحار عام 2012، كما لو أنه أراد أن يقول للعالم: لا تبحثوا عن السعادة في الخارج، إنها في داخل كل منا. رودريجو براجا. تمكن رودريجو من خداع العالم بأسره ودفعه للاعتقاد بأنه قد استبدل وجهه برأس كلب، ورغم أن العملية حقيقية فعلا، إلا أن الرأس كان رأس راجا ذاته. وكما ترى، براجا فنان أدائي تستهويه الأشياء الصادمة، ومن خلال الرأس المزيف والتعديل الرقمي وكلب ميت، نجح راجا في إقناع العالم أنه قام بزراعة عيني كلب وحاجبيه وأنفه. كان الكلب قد خضع لعملية قتل رحيم في ملجأ محلي للحيوانات في البرازيل لعدم وجود من يتبناه، وقد حصل براجا على تصريح من السلطات المحلية لاستخدام جثته. جينيسيس بي أرديج. جينيسيس هو فنان بريطاني أنفق مع زوجته جاكلين ما يزيد عن 200,000 دولار من أجل أن يصبح كل منهما شبيه بالآخر والاندماج في كائن واحد، وقد خضع للكثير من الإجراءات التجميلية، منها حقن وتكبير الشفاه وحشوات تجميلية وجراحات لتجميل الأنف والعينين. توفيت جاكلين المعروفة بلقب ليدي جاين بسبب سرطان المعدة عام 2007، وقال بي أرديج إن إرث زوجته ما زال حيا فوق جسده. وفي عام 2017 توفي أرديج بسبب سرطان الدم. فوليفيا بليجرينو. ربما لم تلتقي بأحد من أصدقائك منذ بضعة سنوات، ولكن بالتأكيد سوف تتعرف عليه بسهولة بمجرد أن تراه، فلن تجد الكثير من التغيير. ولكن أصدقاء بوليفيا لن يتعرفوا عليها أبدا، ولن يصدقوا بأنها الشخص ذاته الذي يعرفونه. لقد تحولت من رجل إلى أنثى وهي في عمر 55 بعد تشجيع زوجتها، فلقد خضعت بوليفيا إلى 127 عملية جراحية تجميلية، من شفط للدهون وتكبير للصدر ونفخ للشفاه. وما زالت بوليفيا تعيش مع زوجتها كاريسا، ولكن كما الأخوات وعلى صعيد العائلة لم يتقبل أحد مظهر بوليفيا الجديد، فعندما توفي والدها لم يسمح لها أفراد عائلتها بالذهاب إلى جنازته بسبب خجل العائلة منها.
فيني أو. خضع فيني البالغ من العمر 23 عاما لأكثر من 111 عملية تجميلية كي يشبه المخلوقات الفضائية، وقد أنفق على تلك الإجراءات التجميلية أكثر من 50,000 دولار من أجل الحصول على تلك النتيجة. كما يرتدي أيضا عدسات لاصقة سوداء اللون لعينيه ومخالبا على يديه، وكذلك يصبغ شعره بألوان غير مألوفة. وإذا كنت تعتقد أن هذا كل شيء فأنت واهم، فهو يخطط لاستئصال السرة وحلمات الثدي وأعضائه التناسلية مستقبلا. يمكنك القول أن عمليات تجميل فيني ليست صادمة فحسب، وإنما لا تنتمي لعالم البشر. ماري خوسيه كريسترانا. ماري خوسيه دفعتها ظروف حياتها وعلاقاتها المؤذية طيلة 10 سنوات في تجديد مظهرها بصورة لافتة، فوضعت وشوما على جسدها بأكمله مع تركيب غرسات أسنان لتبدو كمصاصي الدماء. كذلك أضافت بعض الحلقات المعدنية مختلفة الأشكال. ورغم هذا كله إلا أنها لم تكن راضية عن مظهرها، فذهبت إلى أبعد من ذلك وقامت بزراعة قرنين من مادة التيتانيوم في رأسها ليطلق عليها بعد ذلك لقب الأم المكسيكية مصاصة الدماء. وهي الآن تعيش بسعادة في المكسيك مع أطفالها الأربعة. هيربرت شافيز. ربما سبق لك ونظرت إلى إحدى الشخصيات الخيالية وتمنيت بأن يكون مظهرك شبيها بتلك الشخصية. هذا ما فكر به هيربرت، وجعله يخضع إلى 26 عملية جراحية ليصبح شبيها بكلارك كين، شخصية سوبرمان السرية. هذا الرجل البالغ من العمر 37 عاما أمضى 18 عاما يحاول التشبه بسوبرمان من خلال الحقن التجميلية وتجميل الأنف وتبييض الأسنان وغير ذلك، حتى أن لديه عضلات بطن حديدية وصدر ضخم نتيجة استخدام مادة حشو سامة تسمى ميزوليبو. وبالإضافة لكونه شبيها بالبطل الخارق سوبرمان، انضم هيربرت أيضا لموسوعة جينيس للأرقام القياسية لامتلاكه أكبر مجموعة تتعلق بسوبرمان. جوردان جيمس. جيمس البالغ من العمر 24 عاما أنفق ما يقارب 150,000 دولار على الإجراءات التجميلية ليبدو شبيها بكيم كارديشيان، حيث خضع لحشو للشفاه وحقن البوتوكس وتقشير الوجه، ولقد أطلق عليه لقب صاحب أكبر شفاه. كذلك يواجه انتقادات من البعض الذين يخبرونه بأن مظهره يبدو مزيفا وبلاستيكيا. ولقد صرح مؤخرا في برنامج تلفزيوني أنه لم يعد بإمكانه تحريك وجهه نتيجة الجراحة، وأن حشوات شفاهه بدأت تتسرب